اللهم صل على محمد وآل محمد. صباح الخير شيخنا. صباح النور يا طيب. شيخنا الجو مغيم. هسه راح اروح اجيب ليلون هسه. يا الله. انا راح اجيب لكم ليلونات واجي. خافين مرض السطح. هذا ابو قاسم. منك شيخنا. الشكر الشكر خواله، الشكر والله. رفعت راس خواله وعلي. والنعم منك شيخنا. بس ما ادري يمكن خاله باعني. ها؟ يمكن خاله ابو قاسم باعني للخيقاني. والله هم خواله وياي الحين وقفه. بس ما ادري شو ابو قاسم باعني. للخيقاني بعتني. ليش هيك ابو قاسم ليش؟ خالة جهال انت؟ ذاك الوجه.